عليهم من دلوقتي وتعرفهم ان مصر خط احمر، وزي ما انا كاتب في عنوان الفيديو المحروسه بتاعتنا مش بتاعتهم، عشان لو كانوا حتى بيجسوا نبض يعرفوا اللي فيها. ومجرد سكوتك على الموضوع ده وعدم التعليق حتى ده ما ينفعش اصلا. اقل حاجه تقدر تعملها ان انت تشير كل فيديو يقابلك بيتكلم عن الموضوع ده في كل حته تقدر عليها، بالذات لو لقيت فيديو كمان مترجم او بيتكلم بالانجليزي عشان يوصل للاجانب ويعرفوا الحقيقه برضه. وده لان في اصوات كتير ابتدت تطلع من المصريين انا مش فاهمها اصلا، بيقولوا ان فعلا الحضاره دي مش بتاعتنا وان احنا اصلنا عرب واصلنا اقباط وحاجات غريبه كده. بص خليني اقول لك ان مش موضوعنا دلوقتي خالص نعرف ان المصريين دول اصلهم ايه، بس لو انت قلت ان دي مش حضارتك وان انت اصلا مش مصري فانت كده بتسهل على الافروسنتريك بكل سهوله ان هم يجوا ياخدوا ارضك منك، لان هم يوم ما يجوا وقت ما يجوا بقى ويلاقوك بتقول دي مش حضارتي هيقولوا لك فعلا عندك حق دي حضارتنا احنا وانت اطلع بره البلد. وساعتها لو خدوا ارضك منك بسبب كلامك ده فهنبقى عاملين زي الجماعه المش كويسين اللي اتكلمنا عنهم في اول الفيديو. فلازم يعرفوا من دلوقتي ان مجرد الفكره دي نفسها مرفوضه وبلدنا وحضارتنا خط احمر.